السلام عليكم، سميتي سامي فكاك، 28 عام، ممثل. الصراحة التجربة ديالي معاها elle est encore في لا فاز امبريونير، يعني مازال ما بدينا نخدمو، بدينا كنديرو لي ريبيتيسيون، يعني مازال ما بدينا الفيلم، ولكن غادي يكون شي حاجة فيه الخوف، الجنون، مع جمال بالمجدوب. دونك سا سرا كيك شوز دو سامبا. يلا كنا كنديرو لي ريبيتيسيون، واقيلا شفتونا نتوما ديك النهار قبيله كنريبيتيو. Ou voilà, on a une bonne osmose, complémentarité des personnalités, où ça se passe bien, alhamdoulilah. كنحسوا بالطاقة، كنحسوا بها، دونك دو كون سو دي ان شاء الله غادي ينجح داك الشيء. كنتمناو، فهمتي، بحال شي موسيقى فين فوق ما كتخرج شي موسيقى ياك كتقول في راسك واش غادي ينجح واش ما غاديش ينجح. سا دوبل ترونشون ما كتعرفش. داز لو كورون مع سلوى. نو صراحة اون سي رونكونتري المرة الأولى في اون سي بارلو تيليفون، باسكو سيتي اون ديريكتيف ديال المخرج، كان قال لنا ولا بدا خصكم تهضروا بعضياتكم وتلاقاو باش تشوفوا واش بيناتكم كاين ان كورون. دونك انا في الاول جيتي ستريسي، ما عرفتش واش نصيفط لها ميساج ولا هي تصيفط لي ميساج ولا هي تصيفط لي ميساج. صافي قلت فراسي غادي نصيفط لها ميساج، عيطت لها في الاول ما جاوباش، دونك جو مسوي تاخذ فهمتي خاطرها، صيفطت لي ميساج، صيفطت لي اوديو، عيطت لي، صافي درنا غادي نتشافوا، صافي تشافنا، صافي سيتي بحال هكا فهمتي. C'est-à-dire que ça a été un soul connected, tu vois, amicalement forcément, tu vois. Donc c'était soul connected, professionnellement parlant, amicalement, et en fait on sent qu'on va pouvoir travailler ensemble, tu vois. Des amis. Bien sûr. والناس يفكروا فين ما باغيين يفكروا. انا كنقول لكم هذاك الشيء اللي كنحس دابا في اللحظه، فهمتي، كنقول لك شي حوايج باش انت تفهمي، راه كنهضر معاك، كنهضر معاهم حتى هما، ولكن دابا كنقول لك غير هذاك الشيء اللي كنحس في اللحظه، حيت كنخدموا اونصومبل وعزيز علينا الخدمه معاها، باسكو الي ناتوريل. انا ما كنتعصبش. لا العربيه عندي انا بيان سور التكوين ديالي في المسرح هو الاول. جاك بديت ملي كانت عندي 7 سنين، ومن هذاك الوقت وانا متعلق، فهمتي، متحمس كل ما كيتعلق بالفن السابع ديما. ابري كاستينغ ابري كاستينغ، داني ريبريزونطاسيون تياترال، جات عندي واحد السيده وقالت لي فيان باسي ان كاستينغ بواحد الفيلم، جي ايتي بري في الفيلم. بقات فيه شمسه لحقاش ما درتوش، باسكو لي دات دو تورناج تي لي ميم كو سو دو باك، ولكن قالت لي لا عجبتينا بزاف، غادي نصيفطوك عند واحد لا بوت دو برودكسيون. دوز كاستينغ وخديت الدور ديال، نقول لك خديت الدور ديال سويتشرز، ديال امين مسعودي في سويتشرز. فوالا دونك هادي اول تجربه، واول حاجه قال لي المخرج شاف فيا، انا ما كنعرفوش، شاف فيا ويقول لي كيطلع وكيهبط فيا. شوف شي واحد اللي لابس جوغينغ 3 باند، ديك اديداس 3 باند، لابس قميجه كاسكيطه الانفير، صبر لا علاقه، قميجه اديداس 3 باند، ويقول لي انت فريمون انت دو لوزر، شي واحد اللي مقموع. وانا فهمتي لا فلور دو لاج 18 ans، فهمتي 19 ans، شي واحد يقول لك شي هضره بحال هكا ما كتعرفوش، كتقول في راسك نجمع معاه. نجمع معاه. ولكن ديريكتومون ابري ما مي ان كونفيونس وقال لي سي توا كو جو دون مون فيلم. قلت الحمد لله ما تقلقتش. كنت غادي دونك خدمت معاه وكانت تجربه زوينه وعلمني بزاف د الحوايج، شوز اللي ما كاينش فهمتي في المسرح. سي لي غران جيست، سي فو دوني دو لا فوا في التمثيل devant la caméra حاجه اخرى. faut faire attention au serré, tu peux pas trop bouger، فهمتي بغيت نقول لك. لا فوا كتهضر باسكو يا ميكرو، دونك كتهضر نورمالمون، ما كتهز، ما كترفعش صوتك. دونك فوالا، دونك التجربه كانت واعره، عجباتني، هادشي اللي خلاني نديرو مون ميتي. كل واحد عنده حلاوته وكنعطي صواب لكل شيء فوقته، دونك ما كاينش تجربه احسن هاد الجهه ولا احسن من هاد الجهه. بجوجهم عندهم واحد الطاقه اللي زوينه، بجوج خدمت معاهم عجبني الحال. دونك اي واحد كتخدم معاه خصك ولا بدا دير مجهود ولا ما ديرش مجهود، باسكو طون طون سي ناتوريل اي طون طون نو. ولكن الحمد لله مع صفاء حبيركو سيتي ناتوريل، مع فاطمه خير سيتي ناتوريل اوسي، وفهمتي بجوجهم عزاز عليا. دونك وي داروا لا العروسه بجوجهم، وفهمتي بجوجهم تبارك الله عليهم pour la carrière qu'ils ont entrepris. Et puis
un jour on va se revoir dans un autre tournage. المغربي كاينين بزاف باسكو عندنا très très bons acteurs فهمتي في المغرب دونك بغيت نمثل en fait ونلعب فريمون نلعب مع امين ناجي و عزيز حطاب. Les deux je les adore. علاش باسكو كيجوني ناتوريل وعندهم واحد لغة شي حاجة فيهم اللي كنبغي دونك كنت انسبيرا منهم بزاف في داكشي ديال المغرب ولكن في داكشي ديال الاجنبيين عاوتاني جي دانيال دي لويس جوني ديب كولين فاريل كريستيان بيل فهمتي بغيت نقول لك دونك كنت انسبيرا منهم حتى هما ملي كتصور شي حاجه اجنبي مع الامريكانيين ولا نكازا ولا اترونجي عندك الوقت بزاف يعني كتصور 4 سيكونس ماكسيموم في النهار دونك تقدر دير شي حاجه فريمون فنيه تو ترافاي با سو بريسيون. مع المغاربه حاجه اخرى سي لو تيران لابوراتوار خصك ولا بدا ترافاي سو بريسيون كضرب واحد 8 ديال لي سيكونس دير لي سيكونس في النهار سي ان تيران ديكسبيريونس كوم سا كون تو فا دير شي حاجه مع النكازه والامريكانيين كتحس براسك مرتاح دونك بحال كتمشي تريني كدير شي حاجه كتمنى تكون فنيه بس كو طون طون ما كتحسش بها ولكن مع المينوتاج ومع الوقت خصك داكشي يدوز مي اي تجربه درتها كانت ديما زوينه ما عمرني ما نقول شي حاجه خايبه ني يا دي زافونتاج دي انكونفينيون هنايا دي زافونتاج دي انكونفينيون هنايا فهمتي بغيت نقول لك باغ اكزومبل سي تو ان بوتي رول في شي حاجه امريكان وسميتو المخرج ما يهضرش معاك فهمتي الوغ كو مع المغاربه المخرج كيخصو يهضر معاك فهمتي لا ديريكسيون داكتور هنايا ني با لا ميم كو هنايا داكور هنا يسوفي دو ان مو ان شوشوتمون مع النكازا ومع الامريكانيين يعني لي فرونسي هنا خص دي فراز باش يوصل لك داك الميساج فهمتي اش بغيت نقول لك فوالا ولكن اي تجربه زوينه ميرسي بوكو عرضتوا عليا تلاقيت بكم نتوما فريمون ظريفين اي صافي بليزير باسكو كاينين اللي باغيين غير يديروا باز وكيسولوك شي اسئلات فهمتي ولكن نتوما فريمون سي بون انفون سي بيانفيون شكرا بزاف. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.